قال لي دوك نشوف شنو كاين سلعه تدخل. ما على بالوش، والله ما على بالو. ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في ال magasin تاع بليده. شرفونا بحضوركم مع اخينا original. مرحبا بكم خوتي، راهي 1:30. طيبون بقوة في ال magasin تاع بليده. سمحوا لي شو خوتي، سمحوا لي شوف. شرفونا بحضوركم خوتي، انا في ال magasin تاع بليده 1:30. طيبون بقوة خوتي، حاجة fort. اصبر دقيقة شوف نكمل ال live وساعة. ما بقاوش بزاف. ايه شرفونا بحضوركم خوتي، رانا في ال magasin تاع بليده. طيبون بقوة كما عودناكم. خويا حسن ناس بوفاريك، خويا حسن الله يبارك. الله غير زلزلة ضربت راكم مليح يا اختي، رانا نموت ماشي غير رانا مليح. مرحبا بكم خوتي دائما عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده. ال promotion ما زالت متواصلة عند اخينا original. طيبون راهم بقوة خوتي. دخلنا السروال تاع الزوج 250. خوتي يلا شرفونا حضوركم خوتي. طيبون راهم بقوة خوتي، بقوة بقوة. 1:30 مازال طيبون بقوة. ديرك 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 كاع. شرفونا بحضوركم خوتي، ما تخليش. شرفونا بحضوركم خوتي، رانا في ال magasin تاع بليده. ما حسيناش بها. partagez خوتي le maximum، les j'aime القلوب خوتي. اي سلعتنا بقوة خوتي، سلعه بقوة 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 بقوة. طيبون الله يحفظك، الله يحفظك حبيبي. طيبون بقوة. شرفونا بحضوركم خوتي. والله ما حسينا لها يقين. تربحوا شحال اختي، انا ربحنا نقسموا. ايه حبيت نلقي واحد. شوف مع مولاي هذاك نزار، روح ليه روح ليه قولوا لي. انا جاي ليك من وين؟ حسب هذيك 13 5. يشبه ما غادي فيك صدقني، كون فيها انا نتهلا فيك. نغلقوا مع 3 هكاك. عزيز شكون انت؟ عزيز شكون انت؟ عزيز انا نخدم في الويسي عزيز، ما نقدرش ندير حانوت وحدي. ولا عزيز كي تعرفني علاش تقول لنا تربحوا الشهر؟ الله يهديك عزيز. راح زعف شوية برك، شوية برك راح زعف شوية. يصراو هذو المناوشات في العمل، يصراو normal، حاجة normal هذه. ربي يحفظكم خوتي، طلعونا ال live خوتي، partagez le maximum. ربي يحفظكم ان شاء الله. وخلاص رمضان خوتي، ان شاء الله يدخل لنا العيد بالصحة والهنا. ربي يحفظكم. طيبون بقوة في البليده. راهي 1:30. الله يقدركم، ربي يحفظك. مرحبا بكم خوتي عند اخينا. طيبون بقوة خوتي. partagez خاوتي، partagez maximum خاوتي، partagez ال live خاوتي، partagez الله يبارك. اخينا الجماعة لما كانش العيد كاش ما يزيد لنا كاش promotion ولا قلشونا خاوتي في la page، واخينا يدبر راسو خاوتي. شرفونا بحضوركم دائما في ال magasin تاع بليده. رانا عند اخينا original. صباح الخير فاروق، ما حسيناش نزلنا. ما بدنا نحبك خويا، حبك الله الذي احببتني فيه. خوتي نكملوا دوك. خوتي مرحبا بكم دائما عند اخينا original. راهي 1:30، مازال المحلات كامل مفتوحة. ربي يحفظكم والسلام.